بس تعال شوفوا لهذا العطل. إلهي أعلم ببعد المسافة بيني وبين أهلي في غزة القتيلة الجريحة، ولو طالتهم يدي لفديتهم بدمي، لكن المسافات تبعد بالنسبة لي. بسألك بجاه محمد وآل محمد، يا من نقلته عرش بلقيس بطرفة عين إلى مملكة سليمان، أوصل هذه الحبيبات لأهلي في غزة بجاه محمد وآل محمد. إلهي إلهي بجاه محمد وآل محمد. تعال اشرح لكم سالفة. تعال شوفوا، هو البطل شمرة منا من بغداد، وين النقطة الزرقاء اللي هي أني؟ البطل يمشي يمشي يوصل للكويت، النوب يمشي يمشي يطب على قطر، النوب على دبي، النوب يسوي له لوفة. هذا البطل يلوف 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 ويجي منه يعبر على اليمن، نوب يفوت من هاي البحبوحة. يمشي البطل يمشي يوصل لمكة المكرمة، يمشي البطل يوصل للمدينة المنورة. هاي شنو؟ ربع كيلو عدس وربع كيلو تمن. النوم يمشي البطل يمشي يمشي، النوم يشوف هاي البحبوحة الصغيرة، يعبر من هاي البحبوحة الصغيرة، وينها؟ يعبر من هنا يوصل إسرائيل، وينها غزة؟ يوصل لغزة، يجي واحد فلسطيني ياكل هاي العدسات وياكل هاي التمنات ويقول الحمد لله والشكر، اللهم لعن الروافض. الله يطيح حظك، اي والله العظيم الله يطيح حظك ابن الكلب. هنا أنا جوا الجسر اللي قاعد صور يمه 1000 واحد فقير، لو مطي هاي العدسات والتمنات احسن لك. نوب يمشي بجاه محمد وآل محمد يوصل البطل، خرب شرفك.